السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدمو ان اكزرسيس دو لا كونطابيليتي جينيرال. L'exercice ديالنا كيقول pendant le mois de juin les opérations suivantes ont été effectuées. عندنا بزاف ديال اوبيراسيون تعملوا في واحد الشهر اللي هو شهر يونيو جوان. السؤال ديالنا هو travail à faire présenter le journal de l'entreprise. خصنا نعملو journal ديال l'entreprise. هاد لي زوبيراسيون اللي حطيتهم انا في هاد التمرين كاملين مأخوذين من لي زيكزامان ديال بروف دو جروب A et C. دونك غنبداو نحللو اوبيراسيون ونشوفوها كيفاش زعما نعملوها في الجورنال. دونك اول اوبيراسيون جوج شهر 6 achat d'une imprimante 7000 درهم TVA 20% à régler comme suit. 1000 درهم contre espèce, le reste à crédit dans 3 mois. achat هي الشراء، يعني achat l'entreprise شرات واحد الامبريمونت الثمن ديالها هو 7000 درهم والتيفيا ديالها 20%. أغيغلي خلصاتها على هاد الشكل 1000 درهم خلصاتها اون اسبيس يعني ديك الساعة و لو ريست ا كريدي دون 3 موا. لو ريست بقى لا كريدي. كيفاش غنكتبوها؟ اول حاجة نعملو فاكتورة، يعني ها هي المونطون بروت هي 7000 درهم. تيفيا 20%، يعني أنا شريت، يعني أنا خلصت تيفيا 20%، يعني 7000 درهم غنضربها في 20% اللي هي 1400. أنا غنخلص ديك المونطون غنزيد نخلص تيفيا، يعني غنعمل 7000 زائد 1400 تعطيني 8400. دائما تيفيا كتزاد على المونطون، دائما تيفيا عندها زائد، يعني دابا لونتربريز هي اللي شرات هي اللي غتخلص التيفيا، الا كانت باعت الكليان ديالها يخلص التيفيا. دونك كيفاش غنكتبوها؟ اول حاجه الجورنال كيتكتب على هذا الشكل، كيكونوا عندنا هنايا جوج خانات ديال كنكتبوا فيهم لي كونط، والوسط كيبقى على هاد كيكون على هاد الشكل، وجوج خانات كنكتبوا فيهم الثمن. اول حاجه كنكتبوا من هنا الفوق كنكتبوا النهار لا دات اللي منا في هذيك الاوبيراسيون، يعني جوج شهر 6. على الجهه اليسار كنكتبوا مثلا دابا حنايا عندنا اشا، يعني اشا دائما كتكتب شارج، يعني خرجت الفلوس، خرجوا لي فلوس، كنكتبوهم على الجهه اليسار في الديبي. ولا وفين وبايش خرجت الفلوس كنكتبو من هنايا في كريدي نتاحت. لي شارج دائما كنكتبو من هنا فوقي في الديبي، ولي برودوي كنكتبو من تحت في كريدي. انا شنو شريت ان امبريمونت، يعني لونتربريز شرات achat d'une imprimante. imprimante يعني انفورماتيك، يعني ماتيريال انفورماتيك، حيتاش الثمن ديالها كبير شويه. لو كان الثمن ديال امبريمونت، عقلوا معايا هذه في هاد الاوبيراسيون ان امبريمونت، الا كان الثمن ديالها مثلا 500 ولا 400 كنا غنكتبوا achat نو ستوكي دو ماتير اي فورنيتور ديال الكونط ديالها 61-25. مادام ان امبريمونت كان الثمن ديالها
يعني كبير 7000 درهم. عليها عملنا ماتيريال انفورماتيك لي الكونت ديالو 23.55. لي في الديبي كنكتبولهم لي كونت ديالهم في الجهة د الديبي، واللي في كريدي كنكتبولهم الكونت ديالهم في الجهة د كريدي. انا ما نخلصش غير الثمن ديال امبريمونت، غنزيد نخلص التيفيا، يعني ايتا تيفيا ريكوبيرابل سير ايموبيليزاسيون الكونت ديالها 34.55 واحد. الثمن باش غنخلص هما شنو قالوا لي في الاوبيراسيون. نرجعو الاوبيراسيون اريغلي كوم سوي 1000 درهم كونتر اسبيس، يعني 1000 درهم غادي نخلصها اون اسبيس، والباقي لو ريست الباقي اكريدي دون 3 موا، يعني اكريدي. اون اسبيس يعني كاس كونت ديالها 51 والمونطو ها هو كتبتو كنا هنا. المونطو ديال الكيس 1000 درهم. اكريدي شنو هي اكريدي؟ هو فورنيسور. علاش كتبنا فورنيسور؟ حيتاش دون 3 موا. لو كان مثلا دابا حنايا عندنا ايموبيليزاسيون يعني ماتيريال انفورماتيك، لو كان قالوا لنا اكريدي كتر من عام كنا غنكتبوا فورنيسور ديموبيليزاسيون ماشي فورنيسور. دابا حيت قالوا لنا قل من عام يعني غير 3 موا غير 3 شهور كتبنا فورنيسور. كيس عندنا القيمه ديالو هو 1000 درهم. التيفيا كنكتبوا التيفيا ديالنا 1400 و ان امبريمونت يعني ماتيريال انفورماتيك كنكتبوا القيمه ديالها اللي هي 7000 درهم. هو في الطوطال كامل شحال خصني نخلص؟ خصني نخلص 8400. انا خلصت 1000 درهم اون اسبيس، يعني شحال يبقى لي كريدي؟ يعني 8400 ناقص 1000 اللي عطيني 7400. كنكتبها عند فورنيسور يعني كتبقى لي كريدي. نمشيو نشوفو الاوبيراسيون الثانيه. اوبيراسيون الثانيه 5 في شهر 6. فوندي او كليون غيدا دي مارشانديز بروت القيمه ديالها 61200 درهم. الغوميز 5%، الاسكونت 1%، والتيفيا 20%. فاكتور شنو سميتها اف على 3. فونت يعني دابا لونتربريز هي اللي باعت للكليون غيدا. باعت لشنو؟ باعت للمارشانديز، يعني باعت يعني عتدخل الفلوس وغادي تكتب فونت دو مارشانديز في الجهه د كريدي. اول حاجه نعملو الفاكتوره هي الاولى. عندنا بروت اور تاكس اللي هي 61,200. الغوميز 5%، يعني الغوميز هو تخفيض تجاري. الشركة عملت واحد التخفيض تجاري للكليان ديالها القيمة ديالو 5%. شنو عندنا هاد التخفيض التجاري؟ كيكون فيه 3 الحاجات: الغوميز والغابي والغيستور. الا جباتي مثلا الغوميز او الغابي او الغيستور كاملين كيتحسبوا نفس الحاجه. الغوميز 5%. هاد الغوميز كنحسبوها بالنسبه ل 61,200، يعني كنشبرو 61,200 وكنضربها في 5% كتعطيني 3060. كنعملو ناقص، يعني غنعملو خصني نقص ديك التخفيض اللي عطيت، يعني الشركه عتنقص ديك التخفيض باش تعرف ديك الكليان شحال غيعطي هاد الفلوس.
61,200 ناقص 3060 عطاتني نت كوميرسيال 58,140. هذا نت كوميرسيال كنحسبوه كنكونو نقصنا الغوميز والغابي والغيستون. يعني شنو ما تحطلنا دابا لونتربريز عطات غوميز ديال 5% صافي، عطات موراها اسكونت 1% اللي هو تا هو تخفيض مالي. كنحسبوه ماشي على 61,200 كنحسبوه على 58,140. يعني ديك 58,140 كنضربها في 1% كتعطيني 581.4 وكنعمل حتى هي ناقص، كنعملو 58,140 ناقص 581.4 كتعطيني نيت فينونسيير 57,558.6. دابا غنحسبو التيفية ديال 20%، كنحسبوها على ديك نيت فينونسيير اللي خرجنا اللي هو 57,558.6 كنضربها في 20% كتعطيني 11,511.72. التيفية شنو قلت بلي هي التيفية كتزاد، يعني الشركة غيخلصها الكليان ديالها في ديك نيت فينونسيير زائد التيفية، يعني اللي هي تخرج لي 69,070.32. هادي دابا كنكونو سالينا الفاكتورة. كيفاش غنكتبوها في الجورنال؟ فونت عتدخل لي فلوس، عتدخل الشركة فلوس، يعني عتكتب في الجهة د كريدي، يعني نتاحت على اليمين. باعت المارشانديز عتربح من المارشانديز وعتربح من التيفية عليها، يعني فونت دو مارشانديز و ايطا تيفية فاكتوري. ملي كتكون فونت كنكتبو معها ايطا تيفية فاكتوري. النيميرو دو كونت ديال فونت دو مارشانديز هي 7111 وديال تيفية فاكتوري هي 4455. ملين غيدخل هاد الفلوس هو شكون يعني اللي غيخلص لا بكليون و اسكونت اكوردي تا هو كنزلوه واخا تخفيض، حيت الاسكونت هو تخفيض عطاتو الشركة، يعني هو شارج عليها كنكتبوها في الجهة د الديبي. هنا كنكتبو البرودوي اللي غيدخلو لنا فلوس، وهنا كنكتبو لي شارج اللي كيخرجو فلوس. تيفية كنكتبو لها المونطو ديالها 11,511.72. فونت دو مارشانديز كنكتبو لها نيت كوميرسيال ماشي نيت فينونسيير، نيت كوميرسيال اللي هو 58,140. الاسكونت اكوردي كنعطيه القيمة ديالو اللي خرجت لي 581.4 كنزلو في بلاصة ديالو. و كليون كنزلو نيت ابي شحال خصو يخلصني في الاخر، خصو يخلصني في 69,070.32. هاي ونتاحت كنكتبو فاكتور النيميرو ديال فاكتور اف على 3 كنكونو سالينا اوبيراسيون الثانية. طبعا نيميرو دو كونت ديك الساعة قلبو اليوم مهم اسكونت اكوردي 63,86 كليون 34,21. اوبيراسيون الثالثة 11 في شهر 6 ريغلي باغ فيرمون بانكير لي زانتيري انويل دو لومبرانت.
الشركة خلصت par virement bancaire les intérêts annuels de l'empreinte، يعني خلصت les intérêts على واحد القرض كانت عملاتو. وطبعا les intérêts كيكونوا annuel، كيتحسبوا على العام. شنو خلصت؟ اللي كيخلص، اللي كيخرج من الشركة فلوس، يعني اللي كيصرف لا فلوس كنكتبوها في الديبي، يعني intérêt des empreintes et dettes. باش خلصاتو بالبنك، يعني كنكتبولهم 1850 1850 والنيميرو دو كونت ديالهم 51 41 63 11. في الجهة د الديبي كنكتبو لي شارج اللي كتعملهم لونتربريز، يعني دابا خرجت الفلوس، خلصت بيهم الانتيغي دي زومبرانت اي ديت، واحد الانتيغي ديال واحد القرض كانت عملاتو، خلصت له لي زانتيغي ديالو، يعني خرجت الفلوس، صرفت الفلوس. باش صرفاتو بالبنك، والمونطون ديالو هو 1850. نشوفو الأوبيراسيون أخرى. 15 شهر 6 payer en espèces un acompte de 1000 درهم au fournisseur قديري. payer en espèces يعني خلصت en espèces un acompte de 1000 درهم au fournisseur، يعني خلصت واحد المقدار ديال 1000 درهم للفورنيسور، يعني واحد الفورنيسور كانت شرات من عنده شي حاجة وكيتسالى، ودابا خلصت له 1000 درهم، دفعت له 1000 درهم ودفعتها له اون اسبيس. شنو غنكتبو في الجورنال ديالنا؟ خرجت الفلوس، يعني فورنيسور في الديبي. بايش خرجت الفلوس؟ بالكيس، كنكتبان تحت. نيميرو دو كونت ديال الفورنيسور هو 44 11 وكيس هو 51 61 والقيمة ديال المونطون 1000 درهم 1000 درهم. كنظن نفهم هاد الأوبيراسيون. اوبيراسيون اللي موراها 17 شهر 6 فونت اكريدي دي مارشانديز، شرات بكريدي دي مارشانديز. بريت اور تاكس 190 ألف، فاكتور اف على 14 دي كليون علل تيفيا 20%. يعني أول حاجة نعملو فاكتورة مونطون بروت 190 ألف زائد تيفيا 20%. 190 ألف مضروبة في 20% كتعطيني 38 ألف. والكليون شحال شنو خصو يخلص؟ خصو يخلص ديك المارشانديز اللي هو شراها زائد التيفيا ديالها، يعني 190 ألف زائد 38 ألف اللي هي 266 ألف. قلنا فونت يعني البيع كيدخل لي فلوس، يعني غنكتبو تحت فونت دو مارشانديز، غنتخلص في فونت دو مارشانديز وغنتخلص في ايتا تيفيا فاكتوري في التيفيا ديالها. فونت كنعطيها القيمة ديالها الأولانية اللي هي 190 ألف. لو كانوا مثلا عطات لونتربريز شي غوميزة ولا شي اسكونت كنا نحسبو، ما كناش غنكتبو 190 ألف، كنا حتى نحسبو ديك الغوميز نحسبو ديك الاسكونت، عاد كنا نشوفو شنو غنكتبو. عطينا القيمة ديال الفوند دو مارشانديز، عطينا القيمة ديالها الأولى 190 ألف،
تيفيا فاكتوري ملي حسبناها خرجت لنا 38,000 وكليون 266,000. حيت لونتربريز شرات اكريدي، يعني ماشي شرات، باعت باكريدي، يعني باعت المارشانديز للكليان ديالها وخلات له ديك لونتربريز اكريدي، يعني باقا كتسال ديك فلوس نكريد باقا كتسال ديك فلوس من عند الكليان. 266,000 القيمة ديالها، وتحت كنكتبو فاكتور اف على 14. طبعا نيميرو دو كونت ديال الكليون 34 21 وفون دو مارشانديز 71 11 والتيفيا فاكتورية 44 55. شوفوا الاوبيراسيون اللي موراها. 20 في شهر 6 بايي اون اسبيس لي فري دو بيبليسيتي 6200 درهم. طبعا ما تنساوش يعني كل اوبيراسيون كنكتبوا لها الدات ديالها هو الاولاني، 11 شهر 6 10 في شهر 6 17 شهر 6. دابا عندي 20 في شهر 6. payer en espèces نرجعو للأوبيراسيون payer en espèces les frais de publicité ب6200. يمتى عملت هاد فري دو بيبليسيتي؟ في 20 في شهر 6. يعني ما نعملوش فري دو بيبليسيتي، حيتاش فري دو بيبليسيتي كتعملو الشركة ملي كتكون يلاه فتحت الشركة ديالها، ديك الساعة كتعمل فري دو بيبليسيتي. اما دابا حيت كتعملو من بعد كنسميها بيبليسيتي بيبليكاسيون اي رولاسيون بوبليك. النيميرو دو كونت هو 6144. علاش عملتها في الديبي؟ حيت انا اللي خلصتها، حيت هو شارج حيت الشركه هي اللي خلصاتها، يعني شارج بالنسبه لي لا صرفت الفلوس فيه. باش صرفاتو بالكيس ملين صرفت يعني من الكيس لي النيميرو دو كونت ديالها 51 61 والمونطون كنكتبو هنا ب 6200 6200. نفس المونطون اللي خصو يكون في الكريدي خصو يكون في الديبي نفسه في جميع الاوبيراسيون. كنا في 20 شهر 6. نمشيو الاوبيراسيون اللي موراها اللي هي 23 شهر 6. achat au comptant par chèque de marchandises dont TVA à 20%. 52,500 درهم اسكونت 2%. دونك نكملو. achat au comptant par chèque de marchandises dont TVA à 20%. المونطون هو 52,500 درهم وديك لي فورنيسور اللي شريت من عنده لونتربريز عطاها واحد الاسكونت 2%. اول حاجه نعملو فاكتور المونطون بريت بشحال شرات ديك المارشانديز ب 52,500. ديك فورنيسور عطاها واحد التخفيض مالي اللي هو الاسكونت ديال 2%. غنعملو 52,500 نضربوها بجوج عتعطيني 1050. طبعا غنقصوه 52,500 ناقص 1050 غتعطيني نيت فينانسيير ديال 51,450. وغنزيدو التيفية ديال 20% اللي غنحسبوها على النيت فينانسيير هو 51,450 مضروبة في 20% غتعطيني 10,290. طبعا الشركة خاصها تخلص نت فينانسيير زائد تيفي، يعني 51,450 زائد 10,290 اللي هو 61,740. بالنسبة للجورنال لونتربريز شنو عملت؟ شرات المارشانديز، يعني عتصرف الفلوس، يعني يشارج، يعني كتبها الفوقي في الديبي achat دو مارشانديز. عتخسر باش تخلص المارشانديز وعتخسر باش تخلص التيفية ديالها، يعني
إيطا TVA récupérable surcharge. لي كونت ديالو 34 55 جوج، وأشا دو مارشانديز الكونت ديالو 61 11. باش غتخلصها شوفو اوبيراسيون achat هاهي اوبيراسيون achat au comptant par chèque، يعني غتخلصها بار شيك، يعني بنك بار شيك هي بنك، غنزلو بنك نتاحت والاسكونت اوبتوني التخفيض اللي هي حصلت عليه، التخفيض لي فورنيسور عطاه. الا كان مثلا اوبيراسيون فيها فونت بحال اخرى كنعملو الاسكونت الفوقي، اسكونت هي اللي عطاتو ماشي تعطاله. النيميرو دو كونت ديال اسكونت اوبتوني هو 73 86. دابا نشوفو لي مونطون، كل واحد نعطيوه المونطون ديالو. اول حاجه الاسكونت اوبتوني نعطيوه له المونطون ديالو هو 1050، والتيفيا نعطيوله ها 1050، والتيفيا نعطيوله المونطون ديالها 10290، 10290. بنك غتخلص لي بنك يعني فيها غنكتبو نيت ابيي الاخراني اللي هو 61740، 61740. والمارشانديز غنعطيها نيت كوميرسيال او لا مونطو بروت اللي هو 52500. طبعا هنا دائما كنكتبو لا دات ديال الاوبيراسيون، في اي اوبيراسيون كنكتبو لا دات هو الاولاني الفوقي. نشوفو الاوبيراسيون ما قبل الاخيره. اكوردي اريدا ان رابين دو 120 درهم. اكوردي يعني عطات، يعني الشركه هي اللي عطات. اريدا شكون هو اريدا؟ فونت او كليون ريدا، يعني ريدا هو كليون اللي باعت له ديجا المارشانديز، اللي الشركه ديجا باعت له المارشانديز. دابا شنو عطاتلو اكورد اريدا ان غابي دو 120 درهم، عطاتو واحد التخفيض القيمه ديالو واحد 120 درهم. اكوردي يعني الشركه هي اللي عطات. شنو كنكتبو في الجورنال؟ ار اوبتوني سير اشا. اكوردي عطات الانتربريز عطات واحد التخفيض، يعني ديك التخفيض هي ما راه شارش بالنسبه لي، ديك الفلوس ديال ديك التخفيض ما عتبرهمش، يعني صافي مشاوله عليها كنكتبوهم في الديبي. ار اوبتوني سير اشا دو مارشانديز، يعني غابي رومير استور اوبتوني سير اشا دو مارشانديز، القيمه لي كونط ديالو 6119. لما عطاتو كليون لي كونط دي نيميرو دو كونط هو 34 21، القيمة 21 درهم 21 درهم. يعني مثلا ديك الكليون كانت الشركة كتسالو مثلا 1000 درهم، دابا عينقاص منو واحد 120 درهم اللي الشركة صافي عملت له واحد التخفيض عليها، نقصاتالو. اوبيراسيون الاخرى 28 في شهر 6 بايي اون اسبيس جوج الحاجات، لا نوت ديليكتريسيتي و لو لواي. لا نوت ديليكتريسيتي يعني الماء والضو 150 درهم، و لو لواي 600 درهم، الكرا 600 درهم. لا نوت ديليكتريسيتي شنو كنكتبولها في الجورنال؟ اول حاجه يعني بايي خلصات، يعني شارج بالنسبه للونتربريز حيت صرفت فيها خرجوا فلوس. achat non stocké de matière et fourniture بالنسبة للإلكتريسيتي الماء والضوء كنكتبو achat non stocké de matière et fourniture.
لي النيميرو دو كونط ديالها 61 25 والقيمة ديالها 150. بالنسبة للويي الكرا كنكتبو لوكاسيون يشارج لوكاتيف، نيميرو دو كونط ديالو 61 31 والقيمة ديالو 600 درهم. باش خلصاتهم اون اسبيس يعني كيس وعنجمعو 150 زائد 600 هي 750. كنكونو سالينا هاد لي زوبيراسيون اللي انا حطيتهم في هذا الفيديو اللي كاملين مأخوذين من لي زيكزامان ديال بروف جروب A et C. كنتمنى يكونوا مفهومين وواضحين. والله يوفق ونسألكم الدعاء.